أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك قالوا سبحانك لا علم لنا لا علم لنا قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم يا آدم أنبئهم بأسمائهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم أنبئهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قال ألم أقل لكم إني بأسمائهم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العلي العظيم.